الدستور حيز التنفيذ، والإصلاحات لازمها التنفيذ زادة. بإعلان الهيئة العليا المستقلة للانتخابات عن نتائج الانتخابات النهائية البارح، يكون الدستور الجديد قد دخل حيز التنفيذ. ولكن هذا التاريخ الفارق شنو اللي حضرت له الحكومة في البلاد والدولة عموما؟ شنو اللي حضرت له المعارضة؟ وشنو اللي حضر له المسؤولين اليوم اللي شادين الدولة؟ الوضع العام في البلاد يتسم بالمعاناة على جميع المستويات، معاناة فيها موت أو حياة بمجرد أنه الماء مقطوع لأشهر وأسابيع في بعض البقايع التونسية اللي هي ولات اليوم برشا جهات، والشعب يعاني من انقطاع وانحباس المياه للحياة وللشرب وللغسيل وغيره غيره. كل يوم وكل دقيقة الشعب يكشف عن معاناته الأساسية، لا ماء من أجل أن يعيش ولا ماء من أجل أنه يحيا. هذه المعضلة الخطيرة اللي واجهها الشعب التونسي اليوم، ويقترفها من له مخطط من أجل الانتقام من الناس. نعم، فما سياسيين يبدأوا يحبوا ينتقموا من هيك الشعب هذاك لأنه ما اختارهمش أو ما مدد لهمش، حتى تلصق التهمة في السلطة الموجودة في المكان. وهنا يلزم نتذكروا هالمدة فما غناية يقولوا فيها جل السياسيين خاصة اللي خرجوا من الحكم قاعدين يروجوا لغناية تقول هكا: شكون جاب السلطة هذه؟ ما هو الشعب ليتحمل، ويخبيوا كلمة وبالتالي عاقب الشعب. هما ما يقولوهاش، اما كاينهم قالوها. ويقولوا زادة هالفئة هذه من السياسيين اللي وصلت له تونس اليوم مسؤول عليه الشعب باختياراته. وهالحكاية هذه عمرك ولا تلقاها في الديمقراطيات اللي تعتمد قانون والمؤسسات، وبلدان تعرف روحها المعارضة اش تعمل وتعرف روحها زادة السلطة اشنو تعمل. عمره ولا سمعنا تحميل للشعب مسؤولية على الحكم أو المعارضة. وهالحكاية هذه كما قلنا ما هيش متاع اليوم، هذه غناية في تونس سكنت بعد الثورة في المجتمع التونسي، المجتمع السياسي نقصد. المعارضة تبدأ تستحلى في كل مشكلة تتعرض لها البلاد في زمن غير زمانها هي في الحكم، وفي كل ضيقة يتعرض لها الشعب التونسي، ولا ترأف ولا تحن عليه ولا تقول فكرة ولا تقول نعملوا نقدموا حاجة كيف ما نشوفوا في المعارضات الأخرى في البلدان الليبرالية والبلدان الغربية والبلدان اللي تاخذهم المعارضة والسلطة كمثال للديمقراطية. ورينا هذا بعد 2011 وبعد 2014 وبعد 2019 والتوى. ولكن ما عندناش معارضة اللي تستنى دورها للحكم وتصلح برامجها وتقف للبلاد بقطع النظر على شكون يحكم. ما تعطيش برنامجها نعم، ولكن تعارض به حتى تدفع السلطة الموجودة أنها تعدل في أوتارها. وما ريناش زادة سلطة اللي ما بداتش حكمها من غير ما تغني لنا غناية وهزوجة مليناها، وهي متمثلة في شماعة اللي تلقي عليها مشاكل البلاد، اللي يقول راهي تركة لقيناها واللي يقول راهي ورثة، ويعديوا المدة النيابية في تقعيد أوتار العود. وهكا تضيع الإصلاحات ويضيعوا التوانسة وما عادش يعرفوا شكون متسبب في مآسيهم وشكون متسبب في آلامهم. والتونسي ماهوش عارف شنو معناها تغيير وشنو معناها تداول على السلطة، إلى أن يكفر بالأحزاب ويكفر بالسلطة ويكفر بالمعارضة ويولي شادد في قشة وهو مش عارف روحه غدوة يغرق ولا اليوم ينجم ينجى. وما يعرفش زاد هالشعب هذا كيفاش يتعامل لا مع السلطة ولا مع المعارضة، بما أنهم هما الاثنين ما يعرفوش منين تبدأ الإصلاحات ومنين يبدأ القطع مع التخلف ومنين يبدأ الإصلاح نحو الأفضل.